الزمالك قلنا ان في وحده صف، لكن جه دلوقتي دور اللعيبه. اللعيبه لازم، لعيبه الكوره بقى بالذات، لازم يبقى عندها شويه نخوه. انا ما شفتش نخوه من لعيبه الزمالك في الماتشات اللي فاتت. هتقولوا لي اصل المدرب، اصل فريرة، اصله بيغير طريقه اللعب، اصله ما بيلعبش باحسن تشكيل. خليكوا رجاله، انتوا لابسين فانيله الزمالك. مدرب ايه اللي يخليكوا تلعبوا بالشكل ده؟ مدرب ايه اللي يخليكوا تلعبوا بالشكل ده؟ انتوا لو معاكوا عم رأفت بتاع الليمون، هتلعبوا برجول اكتر من كده. فما بالكم ان انتوا معاكوا جهاز فني محترم. كفايه اعذار، كفايه كل شويه اصل فريرة، اصل كابتن اسماعيل، اصل كابتن. كفايه اعذار. ايه العبوا برجوله. ومش بتكلم على قدام بيراميدز، بتكلم بشكل عام. انتوا بتمثلوا ملايين. في ايه؟ كل ما حد يتكلم يقول لك اصل فريرة، اصله غير مركز، اصله بدأ بمين او في. يا جماعه ده تهريج. لعيبه نادي الزمالك بتهرج، وانا بقول لهم كلهم حبايبي وكلهم اخواتي الصغيرين، لكن لا مجال للهزار. النهارده الزمالك بيمر بازمه، الناس كلها بتتحد في النادي، والنهارده اللعيبه لسه هتقول اصل انا واصل فريرة واصل لا، الجمهور اللي قدامكم ده يستحق منكم اكتر من كده، اللي لف وراكم مصر كلها يستحق اكتر من كده. مش هكلمكم لا فلوس ولا عقود ولا بتاع، ربنا يزيدكم، ولكن الجمهور اللي بيلف وراكم مصر كلها، اللي بيعيا لما بتتغلبوا، يستحق ان انتوا تحطوا الشماعات والاعذار ورا ظهركم.